صباح الخير أو مساء الخير على حسب ما بتشوف. اللي هنعمل فطيرة الجلاش سهلة وبسيطة وما فيهاش أي تكاليف. الفطيرة دي بنفس طعم الفطيرة اللي بنجيبها من عند العطري، بتبقى كنافة أو مهلبية أو أي نوع من أنواع المكسرات أو بسبوسة. هنلفة جلاش وسمنة، مفيش تكاليف تاني. هنجيب 3 ورقات من ورق الجلاش، وكل ورقة هندهنها سمنة كويس جدا. وهنكون محضرين الحشو اللي احنا هنحشي بيه الجلاش، ممكن كنافة او كاستر او بسبوسة او على حسب اللي يعجبنا. انا كنت محمرة كنافة وسقيها صير بسيط، وجبت ال3 ورقات ودهنتهم زي ما انتوا شايفين. وبعد كده حطيت الكنافة في النص، وكل طبقة او كل خطوة بعملها برضو بدهن سمنة زي ما انتوا شايفين. طبقتها ودهنت كل الجوانب وورقة ورقة سمنة زي ما انتوا شايفين كده. طبقتها وبعمل اللي بعدها الحشو بقى اللي يعجبكم. اختصارا للوقت انا جبت لكم اخر حتة عملتها. اختصارا للوقت طبعا عملنا كذا واحدة، وبرضو دهناها سمنة كويس. وادي شايفين كده بنقفلها كويس عشان الحشو ما يطلعش منها، لان كده هنحط طاسة. قفلناها كويس وبنقفلها بالسمنة علشان الاطراف ديت ما تطلعش معانا وبرضو تبقى طرية. هنجيب صينية، لان الصينية كبيرة شوية هتاخد كذا حاجة، وهندهنها سمنة. واحنا لما بنيجي نحطها على الصينية بنحطها من الطرف اللي هو الطبق علشان دوت يتقفل بسرعة، وعلى نار هادية. وابتدينا كل ما تستوي بنقلبها على الناحية التانية، وبرضو بندهنها سمنة. بصوا بقى لونها جميل ازاي. طيب بعد ما استوى كله بنحطه في صينية، وبنبقى جايبين لبن دافي وحاطين فيه سكر. هنبتدي نشرب الجلاش كله باللبن، وبعد كده بنرش عليه سكر. بعد كده هنبتدي نقلبه بعد شوية، وبرضه نسقيه باللبن، وبرضه هنرش عليه سكر. دي اخر خطوة. بصوا شكله بقى تحفة ازاي، حاجة اخر عظمة، وهيبقى نفس طعم الفطير اللي بنجيبه من عند الفطاطري. ان شاء الله الوصفة تعجبكم. لو عجبتكم اعملوا لي لايك وشير واشتركوا في القناة.